ساكم مرحبا بكم في هذا la vidéo هذا. اول حاجة كنعتذر بزاف الناس القدام ديال la chaîne اللي دائما كنلقى الكومونتيرات ديالهم راني كنشوفهم، ما بقيتش كندير يوتيوب لاسباب معينة وظروف معينة. المهم على ذكر les commentaires، شفت واحد ال commentaire اللي قالت لي فيه واحد البنت هضر لينا على ال soutenance كيفاش دوزتيه وكيفاش ندوزوه مزيان وكيفاش التجربة وشنو المشاكل اللي لقيتي فيه وكاع الحوايج. وهذا الموضوع الصراحة عمرني هضرت عليه بحكم انني راه دوزت ال soutenance ودوزت stage، وطرا لي واحد المشكل الصراحة في stage اللي كان يديني لواحد المساءلات قانونية ودرت فيه واحد الخطا اللي هو كبير ما نبغيكمش تطيحوا فيه، وحتى هو ان شاء الله غادي ندير هذاك الفيديو مهم بزاف تفرجوا فيه لانه درت واحد الخطا اللي هو خايب بزاف وطراو لي فيه واحد المشاكل داك stage. ضروري خاصكم تفرجوا في داك الفيديو لا يكون من وراء هذا ان شاء الله. المهم هذا la vidéo هذا انا ما كنستعمل لا ورقة لا والو، كنهضر spontané لانه الحاجة اللي كنجربها كنحاول نهضر عليها. المهم قدر داكشي ما يكونش المعلومات مرتبه وداكشي، المهم انت غير سمع وحاول تاخذ داكشي اللي غادي ينفعك، ولا الحاجة اللي ما تنفعكش ديك الساعات راه يمكن لك دير بها اي حاجة. المهم بالنسبة لل soutenance كيكون بالنسبة للناس ال BTS كاع les écoles supérieures تقريبا من ورا ما كدير واحد stage او لا كدير واحد projet fin d'études خاصك دير ال soutenance. شنو هو ال soutenance؟ هو انه كت présenter هذاك الشيء اللي درتيه في stage وهذاك الشيء اللي درتيه في projet fin d'études. بمعنى اخر كتجي كتقول لدوك les jurys اللي يكونوا سواء يكونوا اساتذة على حساب المؤسسة شنو غيكون، يا اساتذة ديالكم نيت ولا يجوا شي اساتذة من مدرسه اخرى ولا مفتشين ولا الله اعلم كيفاش غادي يكون هذاك الشيء. كتجي كتقول لهم تشرح لهم اشنو درت، هذا الشيء اللي درتو كتشرحوا ليهم نتايا، وهنا خاص تحترم واحد الضوابط وبزاف ديال الحوايج باش يطلع داك ال soutenance مزيان وتنقط عليه مزيان. donc هذا هو ال soutenance، حاولت نختصروا لكم. المهم دوزنا انا دوزت ال soutenance ديال projet fin d'études و ديال stage، لانه كي كانوا عندنا جوج كل نهار دوزنا فيه واحد. النهار الاول كنا دوزنا فيه ديال ال soutenance والنهار الثاني دوزنا فيه ديال stage، وكان طرا لي الفدا ديال stage واحد ال plan اللي ما كانش طرا للناس الاخرين، طرا ليا غير انا وصحابي اللي كنا دوزنا داك stage بلاصة وحده. المهم بالنسبة لل soutenance غالبا الا كنتي درتي داك ال projet fin d'études او لا داك stage درتيه بوحدك راه غادي دير ال soutenance بوحدك، كنتي درتيه انت مع شي صاحبك فراه غادي بجوجكم ت présenter يو. donc هذه حاجة اللي واضحة. بالنسبة للمشاكل اللي غادي تقدر تلقى والمشكل اللي غالبا كيطيح لك في بالك وهو ديك الخلعة او ديك الدهشيره، راك خايف انك تنوض ت présenter قدام دوك الاساتذة، عارف انه هذا هو المشكل اللي غادي يكون عندك غالبا، وحتى هذا الشيء اللي كان عندي وديك الخلعة اللي كتكون فيك في الاول. je pense انه المشكل بحد ذاته ما غيكونش هنايا، وانما المشكل ديال ال français. عارف انه ال français غادي تكون هي العائق الكبير، لانه الا كنت ت présenter بالعربية ما كنظنش تكون فيك ديك الخلعة الكبيرة كيف ما غادي تكون فيك وانت باغي ت présenter بال français. وهذا هو المشكل اللي كان صراحة عندنا اللي هو ال français، لانه 100% غادي ت présenter بال français. donc هنايا اول حاجة كنبغي نقول لك في هذه العيبه هذه هو انه ديك الاساتذة اللي قدامك ولا دوك les jurys راه ما كيعضوش وما تيخلعوش وما باغينش ما يضروك ولا شي حاجة بحال هكاك. donc انت حيد من بالك انه راني خايف منهم او لا مخلوع منهم او لا شي حاجة، حيدها من بالك، خصوصا بالنسبة للناس اللي كانوا ما عمرهم داروا شي présentation قدام الاساتذة ولا كذا. اما اللي فايت ليه داير présentation وكان دائما كينوض كيدير العروض راه ما غاديش يلقى هذا المشكل هذا وما غاديش تخلع من الاساتذة كاع، فهمتي؟ donc اللي عنده ديك الرهبة من الاساتذة حاول انك تنقصها واعتبرهم انهم راه غير بحال صحابك وكي والو راه ما غادي يديروا لك حتى حاجة. donc هذه هي الحاجة الاولى. بالنسبة لل français، ال présentation ديالك غادي توجدها في ال PowerPoint، وهاد ال présentation هذه خاصها تكون ناضيه لانها حتى هي كتنقد. حاول انه ما يكونش ديك ال présentation PowerPoint تكون عامرة بزاف، يكون فيها غير داكشي المهم وتكون professionnelle، ما تكونش داكشي العادي اللي لا علاقة واللي ما فيه بزاف ديال les animations او لا ما فيه حتى animation، يكون داكشي معتدل ويكون داكشي عاطي للعين وما يخليش دوك الناس لا يشوفوه يحسوا بالملل وما يحملوا حتى يتصنتوا ليه، فهمتي؟ donc هذه الحاجة الاولى. بالنسبة للحاجة الثانية داكشي اللي تقولوا شفهيا، لانه كاين اللي غيكون في ال PowerPoint data show وكاين اللي غادي تقولوا انت بالفم ديالك. عارفين انه ال français عندنا فيها المشكل، فهنا غادي تضطر انك هذاك الشيء اللي تقولوا غالبا غادي تمشي غادي تحفظه، فهمتي؟ غير هو في هذه القضية ديال الحفاظه حاول انه ماشي تحفظ بديك الطريقة ديال بتجي بتوقف وبتبدا تعرض، راه غتبان انك كتعرض، فهمتي؟ لا، حفظ داكشي ايه، ولكن مني تكون كتهضر وكانك انت راك داكشي كتقولو من راسك ماشي انت حافظه، فهمتيني؟ يعني بالطريقة اللي ما كتبانش انك حافظ، كتبان انه داكشي راه انت كتقولو تلقائيا غير باش ما تبانش انك فهمتي معيقه، مع العلم انه دوك الاساتذة راه عارفين المستوى ديالنا. في في ال français، فراه غادي يبان لهم انك راك انت حافظ. غير هو حاول ت présenter بواحد الطريقة اللي هي مزيانه، فهمتي؟ وتكون ما كتزربش في الهضرة، وفي نفس الوقت ما تثقلش، لانه غالبا تكون عندك واحد نص ساعة ولا 20 دقيقة ولا 40 دقيقة على حساب شحال غادي يديروا لكم في الوقت، وتحترم سميتو وتحترم الطريقة اللي تهضر بها والوقف ديالك وداكشي كامل، فهمتيني؟ donc بالنسبة لل français راه قلت لك الحل الوحيد لا يكون عندك هو انه تحفظ داكشي، وكل ما حفظتيه مزيان وكل ما فهمتيه كتبدا تنقص ديك الخلعه، فهمتي؟ لانه الخلعة كتجيك من انه انت ما عارفش اشنو غادي تقول ولا شنو دير، ولا حتى داك ال projet fin d'études اللي درتيه ما فاهموش اصلا شنو كان فيه، يا اما صحابك اللي كانوا دايرين بزاف ولا انت ما كنتيش حاضر معاهم ولا شي حاجة بحال هكاك. donc هادشي هذا كامل خاصك تاخذه بعين الاعتبار باش تنقص عليك داك stress وداك الخوف وداك الخلعة وديك الدهشيره قدام دوك الاساتذة. فحاول انك تحفظ داكشي مزيان، وهادشي ديال انك تحفظو خاصك تكون موجد ليه قبل présentation بايام، وتكونوا كتدربوا عليها وتقسموا المحاور بيناتكم وكل واحد شنو غادي يقول، وت présenter يو داكشي بواحد الطريقة اللي هي مزيانه واللي غادي تخلي انه دوك les jurys انهم ينقطوكم مزيان، فهمتي؟ هذه بالنسبة لل présentation. في ال présentation كيدخل عاوتاني الهندام ديالك اولا شنو لابس. خاصك تلبس شي حوايج اللي هما professionnels، ما تلبسش اي حوايج كيف ما لابس دابا. حاول تلبس شي شوميز، شي فهمتي داكشي ديال المدير، شي لعيبة بحال هكا. المهم واخا ما عنديش مع دوك الحوايج، ولكن كضطر انك تلبسهم، فهمتي؟ ضروري خاصك تلبسهم لانهم حتى هما كيتنقطوا. وحاولوا انكم تجيو في الوقت، لانه الوقت حتى هو خاصك تحترمه. الا تعطلتي على الوقت او النوبة ديالك تعطلتي عليها حتى داكشي كيتنقط، وال présentation وداكشي اللي غادي ديرو. كيجي الوقت ديال les interactions مع دوك الاساتذة، مني غادي تساليو غيبداو يسولوكم اشنو درتي هنا اشنو درتي هنا. هنا تقدروا تزيروا، لانه الا ما كنتيش français مسوقرها مزيان وكانوا تاهما موركين على القضية ديال ال français، هنا تقدر توحل، ما عندي ما ندير لك، خاصك تكون عندك شوية ديال ال français، فهمتي؟ المهم تحاول تدوزها باحسن طريقه وتسلك راسك، لانه هذا المشكل ال français راه vraiment مشكل اللي دايرو لكلشي، فهمتي؟ donc بحال هكا المشكل اللي كنت انا كنديرو في نهار كنت كن présenter هو انه كنت كنتحرك بزاف برجليا، ما عرفتش انا كنتحرك بزاف. فقالوا لي دوك واحد الاستاذ تما بقى كياكد ليا كيقول لي بقى ثابت في بلاصتك وهضر، وانا ما تنكش نبقى ثابت في بلاصتي ونهضر، خاصني نبقى نتحرك وكذا، فكنت كنزيط وداك الشيء. donc خاصك تكون واقف ثابت كتهضر ماشي بشوية وماشي بالزربه، وغادي يدوز داكشي ان شاء الله مزيان. وحاولوا انكم تحيدوا منكم ديك الخلعة، وحاولوا عاوتاني غيطرا واحد ال plan اللي كان طرا لنا حنايا، بحكم انه كان معنا واحد الدري اللي تبارك الله عليه كان هو م avancé علينا، فتقريبا هو اللي كان كيهضر بزاف. انه يكون واحد فيكم كيهضر بزاف، الا كنتو مثلا نتوما جوج ولا ثلاثة فراه غادي يهرسكم، بمعنى انه غيبان هو اللي خادم داكشي كامل وانتم غير كنتو دايرين به وصافي. donc حاولوا حتى فاش غادي يكونوا كيسولوكم دوك الاساتذة كل واحد ياخذ مرة المبادرة باش انه يجاوب، لانه الا بان واحد هو اللي كيجاوب بمعنى الاخرين راه ما كانوا دايرين حتى حاجة، وهما ماشي غادي يجيو لك انت اللي جاوب او لا الاخر اللي جاوب، غيشوفوا واش نتوما عارفين تجاوبوا كاملين او لا. وصافي تقريبا هادشي اللي كاين بالنسبة لل soutenance اللي كان في ال projet fin d'études، وكان صراحة داز داكشي مزيان. حنا شنو كنا درنا بالنسبة لل projet fin d'études اللي غادي حتى هو ندير عليه فيديو خاص به، كيفاش تختار ال projet، شنو دير، شنو اللعيبات اللي كذا، هو انه حنا كنا درنا واحد ال site web كنا درنا واحد ال site web ديال location des maisons، يعني الكرا ديال الديور، وحاولنا نديروا واحد الموقع اللي الناس غيحطوا فيه الديور ديالهم، وناس غيجيو وغيقلبوا على الديور اللي بغاو يكريوهم وغيتواصلوا مع داك خونا اللي حط الدار، وفهمتي. donc كنسهلوا الناس كيفاش يلقاو دار يكريوها بحال الشكل ديال ال Airbnb واللعيبات الاخرين. donc بحال هكا كان ال projet عندنا حنايا و présenter يوناه، والحمد لله كان داز داكشي مزيان، واخا حنا كنا مستريسين والخلعه وكنت نسالك داكشي اللي تقول، ولكن حيد منك غير الخلعة. donc الخلعة الصراحة هي اللي غادي تقدر تخليك انك تنسى داكشي كاملو وما ديرش تجاوب مزيان وبزاف ديال الحوايج. المهم سناو الفيديو ديال المشكل اللي كان طرا ليا في stage و اللي خاصكم vraiment تفرجوا فيه، لانه دات واحد المشكل اللي هو خايب، ودرنا واحد المشاكل تمايا اللي ما كانش خاصنا نطيحوا فيهم. وصراحة كان داكشي اللي عنده واحد الظروف واحد السياق زمني ديالو كيفاش تطرا داكشي، mais ان شاء الله خاصني نقولوا لكم باش ما تطيحوش فيه ان شاء الله. والمهم اللي عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش ديروا j'aime وديروا commentaire، والمهم تخلوا لي commentaire ات شنو بغيتو وكذا، باش ان شاء الله تانا نولي actif في اليوتيوب. وهذا ما كان. ويلا بسلام عليكم.